سلام شيرات، كراكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا غاي لاباس وصحة رمضانكم، تصوموا بالهنا والصحة والعافية ان شاء الله يا ربي. صبحتوا ناشطين وفرحانين يا رب العالمين. اليوم هنايا حنوناتي جيتكم بواحد الوصفة تاع الشربات الطبيعية تاع المنزل، تجي ما شاء الله الشيرات. هنايا الشيرات نبدو على بركة الله وسموا بسم الله. الشيرات كما تشوفوا هنايا عندي زوج حبات تاع الليم اللي كنت عصرتهم، وهنايا عندي كاس سكر، وهنايا عندي قشور الليمون تاع زوج حبات تاع الليم، هنايا الشيرات نديرو الحاجة الاولى نديرو قشور الليمون، ونزيدو عليه السكر، وهنايا حاولوا الشيرات تخلطوا مليح مليح. خلطي السكر مليح مع الليم. هذا الشيرات الشربت يجي ما شاء الله طبيعي، ما فيه حتى لون. وهنايا الشيرات عندي قوطي ياغورت بذوق الليمون. يجي الشيرات ما شاء الله كل خطره كيفاش ديروا في الدار، خطره ديروا شربات، كل خطره ديروا jus تاع التشين. انا في موسم التشين كما تعرفوا. يليق السكر يليق يتشمخ مليح من هذاك le zeste تاع الليمون. هنايا نزيدو الليم، العصير الليم الشيرات تاع زوج حبات، نخلطو ثاني مع بعض. وهنايا الشيرات نزيدو القوطي تاع الياغورت. تبغوا ما ديروش الياغورت ديروا كاس تاع حليب. وهنايا الشيرات نجيبو نص مغرف صغيرة تاع ال vanille، vanille poudre. الشيرات هذه فيها ريحه ما شاء الله. وهنايا الشيرات نجيبو نص لتر تاع الماء، من الاحسن يكون بارد الشيرات. وهنايا نميكسو كلشي خطره واحدة حتى يدير الرغوه. يجي طبيعي عفوا الشيرات 100%، يجي ما شاء الله الشيرات، يجي روعه، يجي حلو. انتعاش الشيرات مع رانا في رمضان، تصوموا بالصحة والهنا، وان شاء الله يا ربي يدخل علينا بالخير والخمير والرزق. الشيرات وهنايا سيوه ديروه في داركم خير من تاع المحلات، ما تعرفوش كيفاه خدموا، خدمة يدك تعرفي لها الشيرات. هنا كما راكم تعرفوا الشيرات ميكسيته خطره واحدة حتى ذاب لي هذاك السكر وكلشي تخلط لي ودار لي ديك الرغوه. قلت لكم الشيرات من الاحسن الماء بارد. وهنايا الشيرات شوفوا درته هنا، جا الشيرات ما شاء الله. انا مداري نديره مقبل في داري، كاع ما نشريش، نديرها في داري يجي ما شاء الله الشيرات. شوفوا واحد الريحة الشيرات تاع ال vanille، تامنوش عقلكم. قلت لكم تقدروا ديروا في بلاصة الياغورت ديروا الحليب كيما هكا راكم تشوفوا الشيرات. انا هنايا نخليكم وتهلاو في رواحكم، وصحة فطوركم وصحة سحوركم الشيرات. سلام.